عروسة الشمال، أوروبا، إفريقيا، مدينة معروفة بالنظافة والنقاء. بطبيعة الحال عرفتو كنهضروا على طنجة. طنجة هي العالية، طنجة هي العالية اللي أي عرسان جداد كيتمناو يدوزو فيك شهر العسل، المدينة اللي كيجيو لها الزوار ديالها ما كيسخاوش يمشيو منها. مدينة طنجة يا حبيبي، مدينة جميلة، مدينة اللي كتعتبر الوجهة ديال الناس ديال الداخل. ملي قلت الداخل كنهضروا على كازا وجديدة وسيدي بنور، وبطبيعة الحال مدينة مراكش، خريبكة وبني ملال. هاد المدن هادو الأغلبية ديالهم كيمشيو يدوزو العطل ديالهم في طنجة. طنجة راه كتجي لسيدي بنور حتى هي كدوز العطلة. سيدي بنور بحالو بحال سيدي بيبي، وما عارفش سيدي بنور وانا ما عارفش سيدي بيبي فين جا. قلنا التعاليق باش نعرفو فين جا. الدولة اللي غادي تنظم دابا كاس العالم، وفوقاش هاد كاس العالم؟ كاس العالم اللي غادي يتنظم سنة 2030 بشراكة مع إسبانيا والبرتغال. يعني ال terrain ديال طنجة غادي يحتضن بعض المباريات، فتاة تكون كيف ما بغات كدور كتسركل حياتها الشخصية دي، كل نعجة غادية تاكل من كراها. انت شتي المنكر وكنقولوا بانك الا شتي شي منكر خاصك تغيره، متفقين معاك نعمس، غير المنكر، ولكن ماشي باش تغير منكر ودير لينا انت منكر، لا خاصك تغير انت الاول. هنا كلشي خاطئ، ماشي غير هذيك الفتاة، هذيك الفتاة ما لابساش محترمه، متفقين معاكم، راكم خرجتوا على السيطرة، راه ما بقينا نقدو نمشيو مع والدينا، ما بقينا نقدو نمشيو مع الزوجات ديالنا، ما بقينا نقدو نمشيو حتى مع صحابنا، وتقول لك لا تلوط عليا فلان، دار ليا فلان، وسمحي لي وراه حتى انت راه الله يهديك. اي حتى حنا خاصنا نغضوا البصر، متفقين معاك. انا نغض البصر وانت ما تلبسيش محترم ياك. انا الله مامرني باش انني نغض البصر ياك، ولا انت بالسلامة ما مامركش باش انك تلبسي محترم وديري الحجاب وتديري العباية، ها هي قرانية قد ميجعل الله محطوطة تمايا. والله سبحانه وتعالى امر فيها النساء المسلمات، اي مراة مسلمة امرها باش انها دير الحجاب ودير الخمار وتستر راسها. راه ليمونه مغطيه ماشي هي ليمونه معريه، راه الدلاحه المطبوعة ماشي هي الدلاحه اللي باقا بكلشي ليها. واش انت مني كتبغي دابا شي واحد ملي كيبغي يمشي يشري شي دلاح يا كيذوق من المطبوعة وكيدي الدلاحه الصاينه، على المطبوعة كتمشي للدار، حيتاش المطبوعة كلشي ضيق منها. message envoyé، فهموا وما تبقاوش ديروا السبه بالحرية الشخصية والحرية العامة وانتم ما سوقكمش فيا وحنا ما سوقناش فيك، انت اللي غتحاسبي وحتى انا غنتحاسب الا ما غديتش بصاري، حيت الله سبحانه وتعالى كيف ما امرك انت باش انك تلبسي محترم، حتى انا امرني انني نغض البصر. دابا اش خليتو الجيران ما يقولوا، وما حاضينا اللي درناها غادي يقولوها دابا، يخرجوا ولينا ترند صح، الصغير والكبير يهضر علينا، اللي يسوا واللي ما يسواش يهضر علينا. يجابكم الحال ولينا على نسال الصغير والكبير، والله الا عيب هادشي. تا هما يا صاحبي غاديين حشمتوش اصاحبي تابعين السيدة، وانت كنقسم فمي بالله. وجربوها، جربوا هاد القضية. عرفتي شنو؟ تاخذ عهد مع راسك واحد المدة طويلة، تلوط على حتى شي بنت، تلوطش نهائيا، وانت براسك غتحس بواحد التحسن ما كاينش بحاله. تخيل معايا انا ما نتلوطش وانت ما تلوطش والاخر ما ينقش، وزيد وزيد وزيد، اش غادي يوقعوا؟ يعني البنات ما غيبقاوش يتبرجوا صاحبي. الا جينا من واحد الناحية راه حنا سبب باش اننا نخليو البنات يتبرجوا. كنت غادي في الشارع كتخرج مع وحده تواش، شي كتخرج معاها كتلاقى معاها زعما صدفة في الطريق، تقول لها واو قرطاسه ضربك ان شاء الله ديك القرطاسه صاحبي، اني نسير نيشان مع طريق وجي نيشان. راه زعما باغي نديرو تحدي صدق، زعما نديرو واحد الهاشتاغ لا للتبرج، ولا نديرو واحد الهاشتاغ فيها على كاع، وتجيو نتوما صاحبي وحده ما كتسواش جيتها حكا ما حكا تبعها. علاش تابعها صاحبي؟ علاش؟ راه في 2024 راه حنا كنتقدموا ماشي كنتاخروا. في 2024 وخاصني كاع نقولها حيتاش ما عندها حتى معنى، باش التقدم راه كيكون في اي زمان وفي اي مكان. راه هادشي لا يعقل ان شي كامل يوقع. بلد الحضارة، بلد الانسانية، بلد ديني اسلامي، واش حنا مسلمين ولا شي حاجة اخرى؟ راه مني كتخرج للشريعة صاحبي، راه اش غنقول لك، راه حنا بحال اوروبا صاحبي. الفرق بيننا وبينهم هما مقدمين علينا شوية بزاف، حنا متخلفين، لا دنيا لا دين لا تقدم لا تخلف. حنا راه عندنا القران الكريم، راه اللي تلفات له جريه يمشي يقرا القران راه غيستافد، العقل ديالو غادي يتنقى صاحبي. ما تبقاوش صاحبي ديروا القيمة اللي ما عنده قيمة، وفهم معايا مزيان، ديها في راسك وفي قرايتك وفي خدمتك، وكون على يقين انت ملي غديها في راسك حتى الاخر غيديها في راسك، وانا بطبيعة الحال غنديها في راسي بلا ما تقولها ليا حتى غنديها في راسي. هذاك كتب ليا في التعليق. ومن هذا المنبر هذا، من هذا الفيديو هذا، بغينا كلشي ولا يحترم، كلشي ولا يديها في راسو، حتى حنا نديوها في روسنا. ولا للتبرج، راه غننظموا كاس العالم 2030، اش غيقولوا علينا الجيران، اش غيقولوا علينا العالم الاخر، العالم الباطني ولا الخارجي، اش غيقولوا علينا صح؟ اودي قطع سالات الهضرة ما بقى ما يتقال مع هاد الناس. كاين عيش نهار تسمع اخبار عامة.